الحباب السلام عليكم، حباباتي السلام عليكم. كي دايرين؟ صحيحه ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا مزيان. انا عيانه ما شكيت عليكم والله الا مدقدقه بحال عاود تمشي شط الطبيب. المهم شكوى لله ما علينا. جيت نجاوب البنات والاخوه الاخوات. اول حاجه نجاوب على قبيله لا فورماسيون، على قبيله هذاك لو فورمولير اللي ما لقيتوش. راه كاين واحد البوغ اللي ما قديتوش تجبدوا الفورمولير وما لقيتوش لانني براسي ما لقيتوش. دخلت قلبت عليه وما لقيتوش. اما تسجل في الكغيطا في هذاك لو سيت تاعهم ودير ان كونط ويبان لك الفورمولير. ما قديتيش تسجل وما عرفتيش كي تسجل، تسناو راه دابا يحلوا المؤسسات تاع لي فورماسيون وهتمشيو تجيبوا الفورمولير. راه اخر اجل هو لو 30 جوان. كاع ما تخافوا، راه باقي الوقت غير وجدوا هذوك لي جوستيفيكاتيف الوثائق اللي طالبينها وان شاء الله هتدفعوا. راه انا براسي قلت لكم البارح في ستوري تاع انستغرام، وخليت لكم ستوري تاع انستغرام ماشي البارح يا ربي، نهار الاثنين مشيت الكغيطه اللي في المدينه اللي ساكنه فيها وتاكدت بانهم سادين. راه سادين المؤسسات، واللي ما قديتوش تصيفطوا ولا ديروا شي حاجه صبروا تيحلوا ان شاء الله وتمشوا تدفعوا سميتو لي دوسي. راه باقي شويه الوقت، كاع ما تخافوا. بالنسبه للبريفكتور، راه حلات، ولكن ما تقدش تمشي بحال هكذا. خاصك تمشي بيان سور دي معاك الماسك ودي معاك ستيلو باش تكتب، لانه ما يعطوك الستيلو حتى شي حاجه. كيسيون هاد لي نوفيل نورم ديجيان وعلى قبيله لا كريس سانيتير. فوالا دو معاكم الماسك ودو معاكم ستيلو. اللي كان عندك شي غرض سير، بغيتي عندك باش تجيب وصلتك ورقه على اساس انك تجيب البطاقه تاع لا كارت سيجور تاع الاقامه، سير جيبها راه حالين. اما بالنسبه للناس اللي على قبيله البيرمي، راه تقدروا تصيفطوا البيرمي وتعاود ليكم غير في جوا تدير البيرمي وتدير هذاك الشيء اللي طالبينه ليك في البيرمي وتصيفطوا وتيجي ردوا عليك من هنا واحد الشهر تيعطوك البيرمي الفرنسي. الناس اللي جايين من المغرب وبغاو من المغرب ولا من الدول العربيه بغا يعاودوا البيرمي ياخذوا البيرمي فرنسي، راه تصيفط كل شيء تديرو بالبريد وراتي انا براسي في هذيك الوقيته من كنت بحال جيت لفرنسا جو مسوي ميم با ديبلاسي. يعني ما مشيت صيفط البيرمي في لا بريفكتور، صيفطته غير في جوا. البيرمي صيفطته في جوا المغربي، وصيفط سميتو جوا متنبري ان انفلوب تامبري يا هذيك، وصيفط لهم هذاك الشيء كله اللي طالبين مني، هذيك فوتوكوبي تاع لا كارت سيجور، وقداو ليا الغرض وصيفطوه ليا حتى للدار. يعني ما ديبلاسيت ما تحركت من والو. بالنسبه للجنسيه الفرنسيه، الناس اللي تسولوني على الجنسيه الفرنسيه رانا قلت لكم في واحد الفيديو بانك تي ميم با اوبليجي تو تي ديبلاسي. ما كاين لاش تمشي تجيب الفورمولير راه تنجبدوه من سيت تاع سميتو الغوفرنمون. المهم تكتب لا ناسيوناليتي فرونسيز فورمولير وهيطلع عليك لا ناسيوناليتي فرونسيز، دوموند دو ناسيوناليتي فرونسيز وهيطلع ليك سميتو هذاك الفورمولير. امبريمي وهتعمر الفورمولير وهدير لي جوستيفيكاتيف الوثائق وكل شيء وهتصيفطو باغ بوست، هتصيفطو بالبريد وهدير واحد الجواء اخر تامبري. هذاك الشيء كله اللي طالبينه منك هتصيفطو. راه قلت لكم في واحد الفيديو انا من نهار اللي دفعت الجنسيه الفرنسيه راه درت كل شيء على طريق البريد. راه ما عمرني ما مشيت لا بريفكتور، لان لا بريفكتور كانت بعيده عليا. انا ما عمرني ما تحركت في لا بريفكتور. تنخدم كل شيء، عندي كل شيء تنخدم انا غير بالوراق والبراوات وتندخل لو السيت تاعهم وتنبقى تابعه لو دوسي تاعي فين واصل. واش فهمتوني؟ يعني راه كل شيء تقدروا ديروه باركوريي الحباب البنات الاخوات الاخوان، ديروا باركوريي. اش بغيت نقول لكم ثاني يا سيدي ربي؟ كنت نقول لكم على لا بريفكتور بانها حاله اللي عنده شي غرض غير يمشي يديرو، هي هذيك.
وبالنسبه للناس اللي عاودوا كان عندهم لي رونديفو وما قدوش يمشوا على قبليه لا كريز سانيتير، غير يصبروا ويتسناو، راه هيصيفطوا لهم دوطخ رونديفو، هيعطوهم موعد اخر قريبا. وراه ما يخافوش الناس اللي قربت تقاد لهم لا كارت سيجور والناس اللي قربت تقاد لهم الغيسيبيسي كاع ما يخافوا، راه ما يخافوا من حتى شي حاجه، لان ماشي منهم هما لا فوت، راه على قباليه هاد لا كريز كلشي تخربق وكلشي ترون. يعني سا سيغ ريان دو سانكيتي، سا سيغ ريان دو بانيكي، راه ان شاء الله هيقادوا لكم الوضعيه وهيصيفطوا لكم سميتهم مواعيد دوطخ رونديفو ان شاء الله قريبا، يعني بلا ما تخافوا. فوالا بالنسبه للبيرمي قلت لكم تصيفطوه باغ لا بوست، راه تاخذوا الغرض باغ كوريي، والله العلي العظيم انا صيفطته باغ كوريي وقضيت الغرض تما حسيت بيه تجاني سميتو لو بيرمي فرونسي. وبالنسبه للجنسيه انا راه دايره لكم واحد الفيديو على الجنسيه كيفاش ديتها، راه الجنسيه باغ ديكري والجنسيه باغ مارياج، راه كلشي درتو انا باغ كوريي فلا بوست براوات تيصيفطوا تنكتب ليهم، كتبت ليهم ودرت لهم لي الوثائق وداك الشيء كله اللي طلبوا منه، صيفطوا ليهم وردوا لي لو دوسي على اساس انه ناقص فيه تي سي اف. شديت لو دوسيهم، درت التي سي اف يا ديك ودرت لهم تي سي اف في هذاك في لو دوسي، وصيفط لهم لو دوسي وعاودوا صيفطوا لي قالوا لي لو دوسي خاصه واحد الورقه، صيفط لهم قديت هذيك الورقه واحد الترجمه وصيفط لهم ثاني لو دوسي تاع الجنسيه. وابخي هي هذيك قالوا لي سميتو قالوا لي لو دوسي الي كومبلي، وجلست نتسنى. يعني الناس اللي دافعين وباقي ما قالولوش ليهم شي حاجه، راه لو دوسي اصلا تاع الجنسيه تيتعطل احباب، كلشي تيتعطل، غير صبروا ان شاء الله يكون خير. الفو با سانكيتي، الفو با بانيكي، هادشي اللي كاين. خليت لكم الصحه والراحه والعافيه. ما تنسوش بان الفورمولا قلت لكم تاع لا فورماسيون راه ما كاينش في لو سيت، كاين واحد البوغ في لو سيت، صبروا تيحلوا المؤسسات تاع لي فورماسيون وان شاء الله يكون خير. وكما قلت لكم بالنسبه للفورماسيون تاع اسوانيون ضروري واحد النيفو تاع الفرنسي، واحد النيفو تاع ليكريتور، ماشي تكون واعر ثاني، ولكن كاين واحد المينيموم. هادشي اللي كاين. تهلاو في راسكم، الله يفرحكم، الله يسهل لكم. واللي كان شي سؤال ولا شي حاجه مرحبا بكم عندي في انستغرام، رانا حطيت لكم ستوريات في انستغرام وقلت لكم بالنسبه للفورماسيون تاع اسوانيونت، بالنسبه للكريطه راه ساده، راه هادشي كله اللي قلتو دابا في هذا الفيديو راني قلتو في واحد في ستوريات، وشي تيشوف ستوريات شي ما تيشوفهم. يعني من الاحسن قلت ندير فيديو نجاوب البنات والاخوان على كل شيء. تهلاو في راسكم. عندنا الموت تاع الشتاء، عندنا الشتاء وعندنا البرد. نهاركم زين.